السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. يا أخواني، بعض الناس يشيل هم أكثر من اللازم في تدبير شؤونه أو شؤون أولاده. يحسب أنه هو المتصرف، هو المدبر. يا أخواني، الله سبحانه وتعالى هو قائم بمصالح العباد، هو اللي يدبر شؤوننا كلنا نحن العباد، بل كل الخلق. حنا ما عندنا شيء، ما عندنا تدبير، ما نقدم ولا نؤخر ولا نضع خيط في إبرة إلا بأمر الله سبحانه وتعالى. ما نحرك ساكن ولا نسكن متحرك إلا بأمر الله سبحانه وتعالى. فلا تظن أنه بحيلتك بقوتك فعلت هذا الشيء. بعض الناس مثلا يتعرض لدين ويحصل سداد هذا الدين فيظن أنه بحيلته وتفكيره ومعارفه. بعض الناس يبحث عن وظيفة فيجد الوظيفة فيظن أنها بجهده. بعض الناس مثلا يصاب بمرض ثم يعافى من هذا المرض فيظن أنه بتخطيطه، وأنه سافر إلى البلد الفلاني أو إلى المستشفى الفلاني أو أنه يعرف الطبيب الفلاني. يا حبيبي الغالي، أنت ما عندك شيء ولا منك شيء من الله سبحانه وتعالى وحده. فاطمئنوا يا أخواني، اطمئنوا. إذا جاك المرض أو جاء أولادك أو بناتك، الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. والله المستشفيات ما تسوي شيء. إذا صابتك ضائقة مالية، الرزاق هو الله سبحانه وتعالى، هو الذي يدبر أمورنا، هو الذي يقوم بمصالح العباد كلها سبحانه وتعالى. فارتاح، اطمئن. أنت ما عندك شيء، الله سبحانه وتعالى متكفل بأمورك كلها. من أسمائه الوكيل سبحانه وتعالى. من أسمائه الوكيل. إيش معنى الوكيل؟ الوكيل قالوا هو المتكفل بأرزاق العباد، القائم بمصالحهم، إليه يلجؤون وعليه يعتمدون سبحانه وتعالى. هو القائم بمصالح العباد، يكتب لهذا الشفاء، ويكتب لهذا الوظيفة، ويكتب لهذا الرزق، ويكتب لهذه الزواج، ويكتب لهذا الزواج، ويكتب لهذا بيتا، ويكتب لهذا سيارة. هو مسنعك سبحانه وتعالى، هو آخذ أمورك كلها سبحانه وتعالى بيده وحده. ولهذا تجدون في القرآن آيات تقول يدبر الأمر، إليه يرجع الأمر كله، لله الأمر من قبل ومن بعد. فارتاح يا أخي، اطمئن. حنا نبغى نفسيتك ترتاح بس. الأمور فوق يدبرها الله سبحانه وتعالى. المستشفى ما يسوي شيء، والناس ما يسوون شيء، والوجهاء ما يسوون شيء، والأثرياء والكبراء والأغنياء ما يسوون شيء. اللي يسوي شيء هو الله سبحانه وتعالى وحده. أنت بحفظ الوكيل سبحانه وتعالى، وأنت عبد للوكيل وهو قائم بمصالحك. ارتاح واطمئن.